السلام عليكم. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. لي زيلاب بداو الباك تاعكم مبروك عليكم. العقوبه لا ليسونس والماستر ان شاء الله في بدايه النجاحات. الوغ دوكا وليتو دي ستوديون، مرحبا بكم في لونيفرسيتي. الوغ اللي يحبوا يديروا هاد لو دومين تاع SNV ou bien sciences de la nature et de la vie اللي هو علوم الطبيعه والحياه. يعني لما هو تخصص حيكون ترون كومون بروميير اني. معناتها لي زيتيديون اللي يحبوا يديروا لون دي فيليير ولا لون دي سبيسياليتي دو سو دومين، يعني لازم يقراو عام كامل تخصص SNV اللي حيكون ترون كومون. الوغ البروميير اني تاعنا حتولي فيها دو سيمستر، يعني معناتها ماشي كيما كنا في السيمستر عندنا 3 تريمستر، عندنا 2 سيمستر. في لا فان دو شاك سيمستر ولا في لا فان دو تاع كل سداسي حيكونوا عندنا اكيد اختبارات، ويعني في الفروض حيولوا لي تيست، حيكونوا عندنا دي كونط روندو افير في لي تي بي. حيكون عندنا كل يعني كل chaque semestre حيكونوا عندهم دي موديول يعني différentes par rapport le deuxième semestre. par exemple في الاس 1 هنا في الاس 1 في حتكون شيمي 1 par exemple، في الاس 2 حتولي شيمي 2، حتكون يعني معلول حتكون كامل غير شيمي كامل والاحماض والاسس اكسيتيرا. كاين نيت النووي في الترمينال. شيمي 2 حتولي شيمي اورغانيك. par exemple في الاس 1 comme unité fondamentale نلقاو لا بيولوجي سيلولير، في الاس 2 بلوس كو شيمي 2 حنلقاو لا بيولوجي انيمال et la biologie végétale، وعندنا كل يعني حيكونوا divisés par les modules divisés par des unités. نلقاو unité découverte، نلقاو unité fondamentale اللي كما قلت، وقلنا بلي حتكون ترون كومون. alors كيفاش الباساج du première année à de la deuxième année؟ كاين عندنا 3 ميثود. لا ميثود الاولى هي انه السمستر تاعنا يكون اكيز، معناتها عندنا 10 دو موين في السمستر و 10 في السمستر 2. لا موين جينيرال حيكون 10. عندنا quel que soit في la session 1 quel que soit في la session 2. alors في session 1 معناتها عندنا moyenne TD plus examen 10 sans rattrapage. يقدر يكون في session 2 TD plus examen يعني la moyenne d'examen de rattrapage يولي لنا 10. la deuxième méthode هي يكون admis par compensation. هنايا معناتها عنده l'une des semestres n'est pas acquise. par exemple في الاس 1 عنده 12، في الاس 2 8. alors كاينه compensation la moyenne générale 10 راكم في deuxième année. troisième méthode عندنا حتكون admis avec date، معناتها حتروحوا بالدين وين في لا دوزيام اني. يعني ولا كان عندكم هذاك الموضوع اللي مش طالع في الاس 1 تجوزو راكم تقراو دوزيام اني وتجوزو لي زيكزامان تاع دوزيام اني، وداك النهار تاع داك ليكزامان تروحوا تجوزوه مع لي بروميير اني. نفس الشيء ولا كان في الاس 2. الوغ هنايا بروميير اني قلنا اس ان في ترون كومان حتكونوا دي سيكسيون مينيموم 3 سيكسيون حتى 4 سيكسيون. alors هذا لو دومين ديال SNV كما قلت فيه دي فيليير، نلقاو فيه 5 فيليير اللي هي نلقاو سيونس بيولوجيك، نلقاو فيه سيونس اليمونتير، نلقاو لا بيوتكنولوجي، نلقاو لاغرونومي اي لا ليكولوجي. في شاك فيليير كاين دي سبيسياليتي. alors chaque université عندها سيكريتير في لي فيليير. باغ اكزومبل في باب الزوار حتروحوا من SNV حتروحوا ديريكتومون تديروا سبيسياليتي في لا فيليير، معناتها ما حاجه تقراو عام واحد اخر ترون كومان تكونوا كامل في لا فيليير. حتروحوا ديريكتومون يسموكم باغ اكزومبل في لا سيونس بيولوجيك ديريكتومون تروحوا جينيتيك، ديريكتومون تروحوا بيوشيمي، ديريكتومون بارازيتو، ولا في لا بيوتكنولوجي ديريكتومون تروحوا تقراو BTM. alors باغ اكزومبل هنايا في يونيفرسيتي محمد بوقرة بومرداس في الفاكولتي دي سيونس لا
عندنا عام بروميير اني ترونكوما في لو دومين، عندنا عام واحد اخر ترونكوما في دوزيام اني في سبيسياليتي. معناتها هادوك لي سيكسيون حينقسموا لي فيليير، ومن جينيرالمون شاك سبيسياليتي بيان شاك فيليير حتكون فيها سيكسيون، و لا ماجوريتي لا بيوتكنولوجي اي لا سيونس بيولوجيك هما اللي حيكونوا فيهم يعني لي ستوديون بزاف. وين يكون باغ اكزومبل في سيونس بيولوجيك حيكونوا 250 étudiants في لا بيوتكنولوجي واحد 230 كامل. سيونس اليمونتير تاني يروحوا لها مي يعني لو نومبر d'étudiants في سيونس اليمونتير ايكولوجي يعني اغرونومي حيكون يعني صغير بارابور لا سيونس بيولوجيك اي لا بيوتكنولوجي. الوغ كيما قلت هنايا حتزيدو تقراو عام واحد اخر اون كومان في l'une de ces spécialités. و bien sûr عندنا S1 S2 chaque semestre عنده 6 unités fondamentales qui doivent être acquises. يعني كاين وين les conditions de passage ل L3 انه يكون الاس تاعك طالع بلوس كو لونيتي فوندامونتال تكون طالعه. والونيتي فوندامونتال يقدر يكون عندنا 10 موديول في يونيتي فوندامونتال، ويقدر يكون كل يونيتي ولا كل موديول عباره عن يونيتي فوندامونتال. باغ اكزومبل في لا سيونس بيولوجيك حيكون في الاس 1 عندنا لا جينيتيك كوم يونيتي فوندامونتال بلوس كو لا بيوشيمي، مي يكونوا يونيتي وحده. معناتها كاينه كومبونساسيون بيناتهم، يعني عندك لو شوا طلع واحد طلعهم في زوج ولا طلع وحده فيهم او يتكومبونساو. وبيان سور عندنا تي دي بلوس اكزامان. لا بيوشيمي حيكون فيها تي دي بلوس تي بي بلوس اكزامان، و تي بي حتكون فيه دي كونت روندو. وبيان سور في تي دي وفي تي بي حيكونوا عندنا دي تيست. الوغ في لا بيولوجي و سيونس بيولوجيك كاين يعني سيميلاريتي كبيره بيناتهم، بحيث حيكونوا كاين بزاف دي موديول اون كومون بيناتهم. باغ اكزومبل لا جينيتيك لا بيوشيمي بون لا جينيتيك ما يقراوهاش بالتكنولوجي، حتكون عندهم انتروداكسيون على بيوتكنولوجي. مي كيما بيوشيمي حتكون يعني موديول en commun entre les deux filières هادوما. عندنا les unités découvertes généralement تاني تكونوا كيف apart par exemple عندنا la zoologie par exemple يقراوها بيولوجي، مي بيوتك ما يقراوهاش ما يسحقوهاش. par exemple البوتانيك تاني تقراوها بيولوجي، مي لا بيوتكنولوجي ما يقراوهاش. يعني كل سبيسياليتي ولا كل فيليير حيكونوا فيها لي سبيسياليتي ولا لي موديول اللي يخدموها في لا سبيسياليتي. سيونس اليمونتير تاني حتكون فيها لي موديول تابعها. باغ كونطخ يقراو تاني جينيتيك، مي يعني كيما نسموها جينيتيك لايت، ما حاش تكون كيما اللي يقراوها لي تاع سيونس بيولوجيك يلقاوهم تاني يقراو ميكروبيولوجي، مي ماشي لا ميكروبيولوجي اللي يقراوها لي سيونس بيولوجيك ولا بيوتكنولوجي. باغ كونطخ حتكون يعني microbiologie alimentaire, tout ce qui est en relation avec le contrôle de qualité microbiologique, etc. Écologie et agronomie ثانيت حيكون ما حاش يكون عندهم يعني حيكونوا différentes par rapport l'autre spécialité. كما قلت يعني كل سبيسياليتي حتقراي لي موديول اللي يخدموها. الوغ قلت دوزيام اني تاعنا حتكون ترونكوم. في لافان تاع العام حيكون عندكم شويه دي سبيسياليتي اللي وين كاين وين تكون على حسب لا موين، كاين وين يعني كاين وين يكونوا دوطخ كريتير. Alors, en sciences biologiques, par exemple, il y a environ 13 spécialités, mais chaque université ou chaque faculté, qui m'a dit, a ses propriétés ou ses besoins. Par exemple, Babzouar, il y a 13 spécialités, mais Fléné, il n'y a que 3 spécialités. Il y a la biochimie, la physiologie, l'organisme, et la biologie moléculaire. Mais il y a d'autres spécialités, par exemple la génétique, la microbiologie, il y a la biologie cellulaire, il y a une botanique, il y a une parasito, il y a une toxico, il y a ou plus d'autres spécialités
اللي يدخلوا في لو دومين دو سيونس بيولوجيك. كاين فارماكولوجي تاني و d'autres spécialités. La biotechnologie par contre فيها que 3 spécialités. عندنا la BTM la biotechnologie microbienne معناتها يقراو كيفاش l'application des nouvelles techniques en biologie beaucoup plus sur les micro-organismes. عندنا la BTS يعني même principe de la BTM mais حتكون يعني intéressé la santé. Par exemple عندهم l'une des spécialités في الماستر حتكون pathologie moléculaire يعني tout ce qui est en relation avec l'immunologie mais يعني كيفاش نابليكيو سي نوفيل تكنيك سي تكنيك دو بيولوجي كيفاش نقدروا نابليكيوهم باسكو حتكون كيما نقولوا بيوتكنولوجيا يعني تكنولوجيا الحيويه. كاين بي تي في اللي هي بيوتكنولوجي فيجيتال اللي حتكون مام انتريسي l'application de ces nouvelles techniques biologiques sur le domaine du biologie du végétal يعني في le domaine végétal.